يعني les services qui sont gratuits واللي تعطيهم الدولة للمواطنين نتاعها مش gratuitement parce que tout le monde y contribue à travers l'impôt, à travers الضرائب, à travers يعني les prélèvements اللي تعملهم الدولة على المعاملات واللي يعني ils vont alimenter le budget de l'État. Ou ce budget de l'État, il va alimenter et il va contribuer à financer les services publics et la gestion des services publics. Donc, احنا يظهر لنا كانوا gratuits, mais finalement احنا قاعدين ندفعوا في l'impôt واحنا on est en train de financer tout cela. D'accord? هذاك الدور الرئيسي للدولة. مع هذا عندها دور آخر. الدور الآخر أني parfois الدولة qu'est-ce qu'elle fait? Elle se présente en tant qu'agent économique. Agent économique, منتج. Il produit quelque chose et il la distribue, il la commercialise. الدولة تنتج في l'électricité وتوزع فيه بالفلوس à travers la STEC, تنتج في اللو بوتابل، تنتج في تعطي في مواد اللي هي عندها المونوبول كيما الدخان مثلا، كيما الديستريبيوشن تاع البترول، ديستريبيوشن يعني او جرو بالجرو مش بالديتاي. هذوما كل سي دي activités qui sont monopolisées par l'État et c'est des produits qui sont commercialisés par l'État sous forme de monopole économique. وهالمونوبول هذايا il coûte de l'argent وفيه des établissements ou des structures اللي هما إذا ما يكونوش رونتابل وما يعملوش une sorte d'autosuffisance financière وتولي عندهم l'autonomie financière l'activité هذيك ما عندها حتى يعني حتى رونتابيليتي. على ذاك نلقاو دونك مع اللي كنا نحكيو فيه مرافق عمومية من الصحة والتعليم والأمن etc. فما زادة les établissements publics à caractère commercial et industriel et commercial. الوزارات بمختلف أنواعها كلهم c'est des établissements à caractère administratif dans le sens أنهم يسهروا على تسيير مرافق عمومية، وزارة التعليم، وزارة الصحة، وزارة الداخلية etc. كلهم يسهروا على تسيير مرافق عمومية. مع الوزارات فما هياكل sous forme d'entreprise publique اللي هما قاعدين ينتجوا في un produit ويوزعوا فيه على المواطنين ceux qui cherchent à bénéficier des produits en question, l'électricité, l'eau potable, الدخان اللي تحب انت فهمتني. وهذوكم دونك البودجي نتاعهم خارج على البودجي نتاع الدولة وكاينهم دونك دي زونتربريز كانهم شركات يعني اذا ما يكونوش رونتابل واذا ما هماش ما فيهمش الاكتيفيتي نتاعهم ماهيش مربحة ils sont voués à la disparition, ils doivent disparaître. خاطر الميزانية نتاعهم autonome à la ميزانية الدولة et ils se financent d'une façon autonome من les activités نتاعهم. les entreprises publiques هذوما bien qu'ils appartiennent à l'État, STEC ما يملك الدولة، السونات كيف etc. bien qu'ils sont de la propriété de l'État، عقود الشغل اللي تعملهم les entreprises هذوما اللي هما كما قلنا يخدموا في الاندستري وفي الكوميرس يتبعوا الدروا دو ترافاي، يعني يطبق عليهم الدروا دو ترافاي وما تطبقش عليهم قانون الوظيفة العمومية. قانون الوظيفة العمومية يطبق على الأساتذة، على المعلمين، على الموظفين في مختلف الوزارات. أما اللي يخدموا في ستاج ولا اللي يخدموا في السوناد وعندهم دونك يعني في علاقة شغلية مع المؤسسات هذوما، العلاقة الشغلية هذيك خاضعة لقانون الشغل ولمجلة الشغل. وإذا عندهم مشكلة يقع فضها من طرف المحاكم العدلية متاعنا. الدائرة الشغلية في المحكمة الابتدائية هي المختصة في القضايا هذوما. دكودو ماهيش من اختصاص المحكمة الإدارية. دونك الرمارك نتاع قبيلة قانون خاص دونك ما تشمل كان عقود الشغل اللي يعملوها الخواص بين بعضهم فيها نيونس دون لو سونس انه فما مؤسسات عموميه اللي هي ذات صبغه صناعيه وتجاريه des établissements publics à caractère industriel et commercial, bien que ces entreprises, ces établissements appartiennent à l'État, bien que ces entreprises sont publiques, mais les contrats de travail conclus par ces entreprises sont soumis au droit du travail اللي نفس القانون اللي يخضعوا له المؤسسات الخاصة. داكوردو دونك كي باش نحكيو على
le domaine d'application du droit du travail, il regroupe tous les contrats de travail qui sont conclus entre les personnes privées, mais cette petite exception, nuance, les contrats de travail qui sont conclus par les établissements publics à caractère industriel et commercial. Hein? Le prix à l'autre, c'est soit يتبع الوظيفة العمومية, soit il appartient à une autre catégorie de réglementation. فما زاد une nuance mais في السنس الآخر. شو معناتها؟ معناتها عقود يتعاملوا في الإطار الخاص بين des personnes privées mais qui ne font pas partie du droit du travail اللي باش نشوفوه. مثلا les professions maritimes, transport maritime, يعني عقود النقل البحري وكالشركات اللي تخدم في الدومين هذايا نتاع الترانسبور ماريتيم، الدومين نتاع الصيد البحري لا بيش، والخدامه اللي هما دونك ريكروتي في السيكتور هذايا، هذوما عندهم ان كود دو ترافاي خاص بهم. علاش؟ خاطر لو دومين ماريتيم فيه برشا سبيسيفيسيتي وما نجموش نخضعوا لي بروفيسيونيل هذوما لنفس القانون اللي خضعوا له بقيه العمال، خاطر يعني اختلاف كبير في ظروف العمل، في السبيسيفيسيتي نتاع العمل نتاعهم، دونك يخضعوا المجله خاصه بهم اسمها مجله الشغل البحري، لو كود دو ترافاي ماريتيم. دونك يخضعوا له tous les salariés et tous les employeurs في الدومين نتاع الترانسبور ماريتيم وفي الدومين نتاع البيش. D'accord. Donc, bien que c'est des personnes physiques qui ont conclu le contrat, mais vu la spécificité du truc, du domaine, et donc ils ne sont pas mis à l'application du droit du travail. فما activité autre professionnelle, les professions domestiques. aide نتاع ménagère تقهبان تخدم مثلا وعندها contrat ou déclaré et tout. Donc c'est un contrat de travail proprement dit avec toutes les conditions requises en la matière. Et donc c'est un contrat mais خاضع لقانون خاص، قانون il date de 1965. Et donc pour les professions domestiques هذوما المعينات المنزليه هذوما عندهم دونك وقت اللي يعملوا عقود شغل مع المشغلين نتاعهم، العقد نتاعهم ماهوش خاضع للقانون، قانون الشغل، وخاضع للقانون الخاص قديم برشا من عام 65 لتوا يطبق. وداير فما ان بروجي دو لوا توا في البرلمان كي شيرش ريفورمي سيت لوا اي يعني permettre plus de protection à cette catégorie de professionnels, de salariés. Donc, oui. profession domestique معناها كان مثلا معينة منزلية ولا حاجة، مثلا الجنان والبناي ما همش تابعين لي بروفيسيون دوميستيك؟ لا هذوكم سي دي الانترفونسيون نتاعهم ما هياش اون انترفونسيون يعني بيرمانونت. فهمت؟ كي تاخذ مثلا بناي par exemple, c'est quelqu'un qui va agir occasionnellement. C'est un prestataire de service. Le contrat اللي يعملوا ماهوش عقد شغل، يعمل ce qu'on appelle عقد مقاولة، un contrat d'entreprise. عقد المقاولة شنو؟ عقد المقاولة انك تتفاهم مع شخص، مش باش انك تضع السافوار فير نتاعك ولي كومبيتونس نتاعك على ذمته دون فاسون بيرمانونت كيما في عقد الشغل، مي par rapport à un travail bien déterminé, une tâche. فهمت؟ كيما مثلا نفس الكونترا اللي يعملوا مثلا انتم سرت فيكم تتراو فيكم شكون ياكا يضرب ضريبات في البريفي ويخدم يعني حاجات مع دي زونتربريز بريفي باش يعمل مثلا ديفلوبمون نتاع لوجيسيال ولا باش يعمل مانتينونس نتاع لو سيستيم informatique نتاع une petite entreprise.
اون تاش بوندون مثلا ما نعرفش باش تاخذوا جمعه جمعتين ما يعرفش من الاول قداش سافا لي بروند ويتفاهموا في ان كونترا فوالا انا التاش نتاعي ال كونسيست ا فيغ سا كذا وكذا فهمتني وكل كو سوا الدوري نتاع التاش هذيك قداش هذا سابيل ان كونترا دونتربريز وهو على عكس عقد الشغل على عكس لو كونترا دو ترافاي le contrat de travail il dure dans le temps et la période elle est fixée d'avance quand je fais بعد فما le contrat à durée déterminée le CDD اللي نحدوا المده نتاعو وفما عقد الشغل غير محدد المده تقعد تخدم عندي لين تخرج ريتريتي ولا لين ديميسيوني اذا تحب ديميسيوني tu as le droit de le faire d'accord donc هذاك الفرق بين le contrat de travail et le contrat d'entreprise عقد المقاولة الجنان ولا البناء ولا هذوما سي دي جون كي يعني liés par une tâche ponctuelle يعملوا contrat par rapport à une tâche ponctuelle وكي نقولوا contrat يعني مش فورسيمون يكون ان كونترا ايكري حتى لو كان tu تونجاج مع بناي ولا مقاول باش يعمل une réparation ولا une petite intervention في الدار etc حتى لو كان oralement mais le contrat y est le contrat موجود حتى لو كان يتعمل oralement ولو كان يعني تصير مشكله ولا حاجه بوسائل الاثبات الاخرى كيما شهاده الشهود بالقرائن تنجم تثبت وجود العقد الشفاهي هذا ومحتويات العقد الشفاهي donc à ne pas confondre مريم à ne pas confondre عقد المقاولة le contrat d'entreprise pour les exemples que tu as cités tout à l'heure وعقد الشغل اللي فيه continuité اللي فيه il dure dans le temps soit مدة محددة dès le départ عام عامين اللي هو soit un contrat à durée indéterminée donc هذوكم يشملهم قانون آخر مش قانون الشغل باسكو العقد ماهوش هو سي با لو كونترا دو ترافاي اللي باش نشوفو بار لا سويت داكور واضحة واضح مسيو ميرسي الوظيفة العمومية يعني وقت اللي تكون العامل il est recruté l'agent il est recruté par l'État ou par les structures de l'État à caractère administratif les établissements à caractère administratif خاضع القانون 83 هذا هو القانون المتعلق بالنظام الأساسي لأعوان الدولة والجماعات المحلية الجماعات المحلية هما البلديات هما الولايات المجالس الجهوية وهذوما دونك ياخذوا القانون خاص والنظام خاص يتبع الدروا بوبليك مانيش نشوفوه خاطر مانيش كونسيرني به برينسيبالمون باش نشوفوا ايسونسيالمون لو دروا دو ترافاي اللي هو يطبق في الدروا بريفي واللي هو دونك في البراتيك عنده اكثر امبورطونس هنا دونك ريزومي اللي كنت نحكي فيه توا en fait le droit du travail يطبق على شكون يطبق donc لو كان نعملوا ان ريزومي على les établissements industriels commerciaux et agricoles qu'ils soient publics ou privés qu'ils soient détenus par l'État public ou appartenant aux personnes privées للخواص يتبع الخواص وعلى ملك الخواص les établissements artisanaux المؤسسات الحرفية تلقى مثلا واحد عنده اتولي نتاع الومنيوم نتاع اتولي نتاع نجارة نتاع كلكو سوا هذوما لي ميتيي اللي هما essentiellement basés sur le savoir-faire manuel ما فماش spéculation على les moyens de production dans le sens انه الحرفي ما يستعملش les outils à caractère industriel ماكينات الكبار هاك production à la chaîne et tout ça pardon de une de deux ما يعمل spéculation على la main d'œuvre une dizaine de salariés pas plus لو كان يفوت النمبر هذاك يولي ان اندستريال وشنو هو اللي يخلي انه الارتيزان يعني
il a intérêt à garder cette qualification où يقعد عنده la qualité d'établissement artisanal انه عنده un traitement de faveur في القانون يخلص اقل امبو يخضع القانون سوبل برشا ما فيش دي فورماليتي اتسيتيرا دونك هذوما حاجات اللي يخليو لارتيزان الى انتيري ا غاردي هاك الكاركتير ريكوي نتاع ليتابليسمون نتاعو لو كان يكبر برشا في المشروع نتاعو واللي يعمل سبيكولاسيون على الخدامه يخدم برشا عباد ولا على لي مويان دو برودكسيون يجيب ماكينات سوفيستيكي برشا يولي ان ايتابليسمون اندستريال ليتابليسمون اندستريال عنده تريتمون اخر يخلص اكثر امبو يديكلاري على روحه في الريجستر ناسيونال دي زونتربريز اي حاجه يعملها لازم تكون فورماليزي وتكون موثقه et tout ça il doit faire l'objet de plus de contrôle ou plus de sévérité. Donc l'artisan العقود اللي يعملها خاضعه للدروا كوميرسيال. Les professionnels libéraux المحامين الطب لي فارماسيان هذوما وقت اللي يعملوا ان recrutement اللي يعملوه il est soumis au droit du travail. Assistant, secrétaire, quelle que soit donc la qualité du salarié et de ce qu'il va faire, le contrat نتاعو يبدا خاضع لقانون الشغل. النقابات les syndicats certainement نقابة العمال ولا نقابة الأعراف لوتيكا ولا لو جي تي تي ستركتور نتاعهم تستحق يعني une gestion وك الجيستيون هذيك تنجم تكون elle est soumise en partie à des salariés باش يخدموا فينانس باش يخدموا la gestion courante نتاع les affaires نتاع النقابة اتسيتيرا يستحقوا des salariés. Les salariés هذوما كيف ils sont soumis au droit du travail. Et enfin حتى الجمعيات les associations culturelles, sportives ou autres كيف ils peuvent engager du personnel. Ou le personnel qui est engagé par les associations, on va le voir, il est aussi soumis au droit du travail. Le contrat il est un peu spécial, اسمه عقد الخدمة المدنية مش كما العقود الأخرى. Le contrat de service civil, pardon. Les associations عندهم إمكانية باش يعملوا un contrat de service civil هذوما وعندهم des avantages. On va les voir par la suite. وحتى الدولة تنجم تساهم في السالير نتاع الخدامة اللي qui sont engagés par les associations وتعطيهم des subventions. Mais كيف les associations si jamais ils vont recruter le recrutement نتاعهم il est soumis au droit du travail. Monsieur, oui. Oui. باش نتكلم تاع البروفيسيون هيك ماريتيم معرفش كنسمعوا فيها سافا c'est bon. قلنا ماهوش في droit de travail privé même si هما بريفي ما هماش يعني من اللي محطوط لنا. Enfin, les professions maritimes, pêche, transport sont soumises à un code de travail distinct. Un code de travail واحد اسمه le code du travail maritime. هذوما أنا مش تبع مش تبع يعني احنا من الاول شفنا لي زومبلويور انهم اللي هما كونسيرني بالابليكاسيون دو droit de travail ومن بعد par élimination انهم اللي ما هماش ما ياخذوش لي droit du travail هما هذوما. Tout d'abord la fonction publique et les forces armées الجيش والوظيفة العمومية ما ياخذوش le droit du travail. Les professions domestiques اللي حكينا عليهم قبيله. Enfin, les professions maritimes. الثلاثة هذوما ياخذوا القانون آخر ما ياخذوش le droit du travail. واضحة؟ أي ميرسي مسيو. تفضل. Alors, هذا donc شفنا le domaine du droit du travail. Autrement, les règles اللي باش نشوفوهم نعرفوا dès maintenant لشكون elles sont destinées. Elles sont destinées كاين الكاتيجوري اللي شفناها. داكوردو هكا pour ne pas faire l'amalgame وذاك تسمح لنا انه في الكور ما نخلطوش مع وضعيات تهم مثلا موظف عمومي ولا تهم دوتر كاتيجوري بروفيسيونيل. هكا نعرفوا من توا القواعد اللي باش نشوفوها على شكون تطبق وفينا اون كونتكست يعني elles vont s'appliquer. Ceci étant, توا
فماشي كيستيون اخرى؟ سي بون؟ Bien. Maintenant, on va voir autre chose. Je trouve les sources du droit du travail. Autrement dit, قانون الشغل هذايا المصادر نتاعو فاش تتمثل؟ القواعد نتاعو دو اسكون لي بويز، منين يجيبوهم القواعد اللي تطبق في قانون الشغل؟ وباش نلاحظوا اني المصادر هذه elles sont soumises à une sorte de hiérarchie. شو معناتها؟ معناتها سلم تفاضلي يعني تتحط فيه القواعد هذه، وتتحط فيه في كل رون، في كل درجة نحطوا قاعدة قانونية عندها قوة إلزامية أقوى من المصدر ولا من القاعدة اللي يجي تحتها. مصادر قانون الشغل ما عندهاش الكل نفس الأهمية ونفس القوة الإلزامية. شو معناتها القوة الإلزامية؟ احنا في ان سيستيم جوريديك ما نجموش نجيو مثلا باش نعطيكم اكزامبل. ايماجيني لو كان البرلمان يصدر قانون ويجي رئيس الجمهورية يعمل أمر رئاسي في نفس الماتير اللي يحكي فيها البرلمان وفيها قواعد مخالفة اللي جابهم البرلمان. باش نلقاو في نفس الدرجة زوز مصادر متاع قانون متعلقين بحاجة بركة يتخذ نفس اللوبجي ونفس الموضوع، وكل واحدة جاية من ان بوفوار، واحدة جاية من رئيس الجمهورية وواحدة جاية من البرلمان. Et donc باش نلقاو ان كونفلي اون تيرم دابليكاسيون. هنا نطبقوا القانون هذا ولا نطبقوا القانون هذا. داكوردو؟ في ان سيستيم جوريديك لو كان نحبوا السيستيم يكون كوهيرون، انه يلزم تكون فما افضليه نتاع المصادر نتاع القانون بصفه عامه. يلزم تكون فما مصادر تكون في ان رون سوبيريور تعطي لي برانسيب دو باز، ومن بعد يجيو d'autres sources qui vont détailler davantage المصدر هذاك. ما يختلفوش معاه، اما يزيدوا il explique davantage. اللي بعدهم كيف certainement on aura besoin de beaucoup plus de détails لنوصلوا للباز الاخرانيه. مثلا ما نعرفش شفتوها عمناول في الانترودكسيون تاع الدروا ولا ذكرتوها لا بيراميد دو كالسان. ليه الحق مشي السؤال اللي ما قريناهاش لا نتصورش. فما نورمالمون في الدروا في الانترودكسيون au droit في البريمير اني تقراو سكون ابل لا بيراميد دو كالسان، لا هيرارشي دي ريغل جوريديك. شو معناتها؟ معناتها انه في نظام قانوني يلزم تكون القوانين منظمه بشكل انه ما عندهاش كل نفس الامبورطونس ونفس القوه الالزاميه، واني في السومين تاع القوانين الكل هذوما نلقاو الدستور. بعد الدستور يجيو المعاهدات الدوليه، يجيو لي كونفونسيون تاع ناسيونال، بعد يجيو القوانين، من بعد يجيو المراسيم، من بعد يجيو الاوامر، اللي في الاخر نلقاو سكون ابل المناشير لي سيركولير اللي هما لي تيكست دو لوا لي بلو بازيك الاقل اهميه، اللي هما سي بريسك يعني ils ne font qu'expliquer بالضبط للموظفين وللقضاة كيفاش يطبقوا القانون لا اكثر لا اقل. ils sont pas normatifs mais la fonction نتاعهم elle est plus explicative interprétative que يعني normative. فهمت؟ هذه ça s'appelle la hiérarchie, la pyramide de Kelsen, la hiérarchie des règles juridiques. موجودة في كل بلاد. أي نظام في العالم القوانين نتاعو تخضع لهالهيرارشي هذه. وأني لا سورس اللي هي موجودة في un rang bien déterminé, elle se doit de respecter la source qui lui est supérieure. والسورس اللي تحتها يلزم تكون فهمت يعني كل مصدر نتاع قانون اللي هو موجود في ان رون بيان ديتيرميني يلزم يكون مطابق للرون للسورس اللي هي سابقته، والسورس اللي تحته يلزم ان في كو ليكسبليكي. وكيك نلقاو كويرونس في السيستم جوريديك.
ما نلقاوش مصدر يعني يعارض مصدر آخر ونلقاو لا كوهيرونس. وفي وفينال نلقاو أن مصادر القانون الكل مطابقة للدستور. وعلى ذلك مثلا on a besoin de la Cour constitutionnelle المحكمة الدستورية اللي توا عليها برشا نزاع سي لاكتواليتي. المحكمة الدستورية الدور نتاعها هي مراقبة مدى ملائمة النصوص القانونية كل للنص الأساسي، النص الأكثر قوة إلزامية اللي هو الدستور. دكوردو هذيك يعني la hiérarchie la plus importante في السيستم جوريديك. سينو السيستم جوريديك فيه دي ميني هيرارشي. في الترافاي في الدومين نتاع الدروا دو ترافاي فما عنده زاد سا بروبر هيرارشي. يعني هاك الكونستركسيون اللي فيها مجموعة من القوانين هذيك كل ما عندهاش نفس الأهمية، مي فما قانون اللي هو اللومبورت على الآخرين. واللي المصادر الأخرى يلزمها تكون مطابقة ليه، ويلزم ما تكونش فيها يعني قواعد مخالفة. داكوردو ما شفتوش هذايا في البريميرانية؟ لا مش ما عملناش أي لا، شيء. فما شابيتر اسمه لي سورس دو دروا اوبجيكتيف. نورمالمون الشابيتر الثاني جوست بعد لانتروداكسيون نورمالمون تشوفوا بتاتر عملناو فك الكريز نتاع الكوفيد وواحد وصارت مشاكل بتاتر. بريف la hiérarchie هذه في le droit du travail, elle comporte ces éléments-là. La constitution هذيك ça va de soi. هذيك elle domine toutes les lois et toutes les sources. Donc تجي في السومي لهنا قبل الكل. ما حطيتهاش لهنا mais il faut la prendre en considération. ومن بعد juste après يجي le code du travail. مجال الشغل. مجال الشغل. وي. ما فماش اتفاقية عالمية ولا حاجة على الدروا دو ترافاي. نورمالمون كان جاي فما هي الأولى ولا؟ Ce sont des conventions. يعني l'organisation l'OIT, l'Organisation internationale du travail, منظمة الشغل العالمية، هذه تعمل دي كونفونسيون. مثلا تحكي على المساواة في الأجر بين الرجل والمرأة، تحكي على la non discrimination en matière de travail sur la base du sexe, de la religion ou autre. Donc هذو موجودين. وتونس يعني تتصادق على هالاتفاقيات هذوما وتضمنهم في لي كونفونسيون في لي سورس انترن نتاعهم. مي كيما قلت مدمزيل si jamais une convention qui a été signée par la Tunisie ou qui n'a pas été reprise par les codes et les textes de droit interne, هذيك تجي قبل. احنا هنا حطينا هيرارشي دي سورس انترن. كنت نشوف هنا on traite uniquement les sources internes. اما لو كان نحكيو على les sources الكل كما تفضل يجيو لي كونفونسيون انترناسيونال اللي هما يعني يتعاملوا سو ليجيد دو لورغانيزاسيون انترناسيونال دو ترافاي l'OIT. هذوك يجيو قبل لي سورس انترن. لي سورس انترن تجي لا كونستيتيوشن ومن بعد لي كونفونسيون انترناسيونال اللي يتعاملوا في l'OIT ومن بعد يجيو هذوك. دونك votre remarque في محلها. واما هنا نحكيو كان على المصادر الداخليه interne مش international. D'accord. Donc abstraction faite des sources internationales اللي هما rarement يمسوا directement le salarié tunisien sauf إذا مثلا il est يعني les entreprises اللي يعملوا تكون مثلا entreprises étrangères وتستحق انه les salariés نتاعها il se déplace à l'étranger ou il exécute le travail interne في plusieurs في plusieurs pays différents. وقتها دونك تطبق عليهم الاتفاقيات. اما عامل مقر العمل نتاعو في تونس وتشغل في مؤسسه تونسيه dans ce cas donc
c'est uniquement les sources internes qui s'appliquent. Donc, بعد la Constitution, Convention internationale s'il y en a, puis le Code du travail, c'est le texte le plus important. Le Code, donc, il renferme tout ce qui concerne la conclusion du contrat de travail, les litiges opposant les salariés aux employeurs qui fait la gestion interne, la compétence, l'inspection du travail, le licenciement, la rupture du contrat. Donc ce sont tous ces thèmes qui ont été réglementés dans le Code du travail, mais de façon très générale, qui ne prend pas en considération la spécificité de certains domaines d'activité. كما قلنا يعني مادة الشغل ولي كونترا دو ترافاي يتعاملوا في برشا قطاعات مختلفة برشا على بعضها، مش نفس الوضعية متاع إنسان قاعد في بيرو يخدم في بيرو كليماتيزي و8 سوايع وأمور منظمة 5 أيام في الجمعة، كيما وضعية عامل آخر يخدم في سيت متاع إكستراكسيون مينيير في المناجم ولا يخدم في البترول ولا في الصحراء ولا وفي ظروف أخرى قاسية etc. Donc ils ne doivent pas être traités de la même façon et il faut qu'ils soient les contrats internes soient réglementés différemment. Il faut prendre en considération la spécificité de chaque domaine d'activité. Le Code du travail, il ne le fait pas. Il traite tout le monde sur le même pied d'égalité, hein, avec des règles de loi qui sont très générales, mais touchent les détails. Pour détailler ces dispositions, on a besoin d'une autre source. J'ai eu les conventions collectives. Les conventions collectives, الهدف نتاعهم أنهم يضعوا قواعد pardon, يحطوا donc des règles de loi spécifiques à chaque catégorie d'activité. Donc j'ai عملوا pardon, عملوا donc une convention collective 4 اتفاقية مشتركة إطارية. هذه كما البروتوكول de négociation. C'est quoi l'اتفاقية المشتركة؟ الاتفاقية المشتركة هي un accord يتعمل بين زوز نقابات، نقابة العمال من جهة الجي تي تي معروفة، ونقابة الأعراف يعني نقابة les chefs d'entreprise الباترونا اللي هي لوتيكا، اتحاد الصناعة والتجارة والصناعات التقليدية. هذوما دونك يجلسوا ويعملوا دونك اتفاق باش يحطوا لي ديتاي نتاع la réglementation du travail qui m'a jeté le code du travail, mais spécifié ou détaillé à la كل catégorie d'activité. كل catégorie d'activité خصوها بنوع معين نتاع réglementation qui prend en considération la spécificité de la nature de ce domaine d'activité. J'ai en 73 عام 1973 وحطوا donc une convention de base. قالوا احنا باش نتناقشوا على شروط ظروف العمل وعلى تقنين العمل في الميادين المختلفه الكل، ميادين الاقتصاد المختلفه الكل. sur cette base là الباز هذيك سميوها الاتفاقيه المشتركه الاطاريه، كادر، هي الكادر نتاع لي نيغوسياسيون على الاتفاقيات الاخرين الكل تعاملت وحده بركه en 73. ومن بعد من 73 بداو chaque fois يجيو ان دومين داكتيفيتي ويخصوه بنوع معين من الريغلومونتاسيون اللي يتماشى مع السبيسيفيسيتي نتاعو. بداو مثلا بالاندستري تكستيل، من بعد الفلاحه، من بعد البنوك، الالكتريسيتي والالكترونيك، لين وصلوا بريسك اكثر من اون سانكونتين دو كونفونسيون كوليكتيف سيكتوريال بالعربيه يقولوا قطاعيه، اتفاقيات مشتركه قطاعيه. كل قطاع من الاقتصاد يقع دونك تنظيمه بقواعد قانونيه تتماشى مع طبيعه هاك القطاع هذاك. كيما ليكزامبل نتاع قبيله نتاع واحد يخدم في كومباني داسيورونس وعنده دونك طبيعه عمل معينه، والاخر يخدم في
مين نتاع اكستراكشن نتاع الفوسفات ولا اللي هو، وعنده دونك طبيعه اخرى مغايره كومبليتمون. دونك ما عندهمش لي دو ما عندهمش لي ميم بوزوان اون تيرم de réglementation, en termes de législation. Donc il faut les détailler d'une façon spécifique. ويأخذوا دونك النقابات هذوما زوز، نقابة الأعراف ونقابة العمال، تحت إشراف وزارة الشؤون الاجتماعية اللي هي دونك الجو لو رول d'arbitre dans le sens أنهم لو كان يختلفوا تولي هي تعطيهم حل وسط وتقترح عليهم حل يقبلوه الزوز. وقت اللي يكملوا يتفاهموا يجي رئيس الاتحاد، اتحاد العمال، ورئيس اليوتيكا يسيني هاك الاتفاق هذاك. دونك لا يتعمل لا في البرلمان لا في حد شيء. دونك شي اون ديري ان كونترا، عقد يعملوه دونك من جهه نقابه العمال ومن جهه اخرى نقابه الاعراف، ويتعمل تحت اشراف الدوله ممثله في وزاره الشؤون الاجتماعيه. من فوا اتفقوا يصحوا الرؤساء نتاع كل نقابه يصحوا هاك العقد هذاك، الاتفاق هذاك قانون ويتطبق، وفي البراتيك يتطبق اكثر من الكود دو ترافاي. يعني في مثلا في قضيه نتاع قضيه شغليه نتاع نزاع بين العامل وعرفوا المحامي ولا القاضي اول حاجه يمشي لها باش يشوف باش يلقى سوليسيون لك النزاع هذاك الاتفاقيات المشتركه، يمشي ديريكتومون يلوج على كونفونسيون كوليكتيف اللي تطبق في السيكتور داكتيفيتي هذاك، وسيرتينمون باش يلقى فيه ان سوليسيون. ده كله يعني في البراتيك سي بريسك لا سورس لا بلو امبورطونت اللي هي في البراتيك تطبق يعني très fréquemment. Donc, les conventions collectives, que ce soit cadre ou la sectorielle, qu'est-ce qu'ils doivent faire? Ils doivent soit reprendre avec quelques détails ce qui a été introduit dans le code du travail, القواعد نتاع مجال الشغل. sinon إذا يحبوا يضيفوا قاعدة جديدة، القاعدة الجديدة هذيك لازم تكون plus favorable aux salariés. يقولوا كي يحبوا يعني ils ajoutent une nouvelle règle. Cette règle doit être favorable aux salariés. كان فيها تنقيص من حقوق العمال ولا un avantage supplémentaire للemployeur على حساب العمال نتاعو، elle est nulle وما عندها حتى قيمة قانونية. دونك المصادر اللي تجي تحت اي مصدر اخر مطالبه اني سواء الغوبخون لا ريغلومونتاسيون اللي جات في المصدر اللي يسبقهم، سواء لو كان باش يجيبوا حاجه جديده اضافيه يلزمك الحاجه هذيك اوبليغاتوارمون تكون بلو فافورابل او سالاري. وهذه اون ميزور يعملها القانون باش يحاول يعدل الكفه بين العمال والاعراف نتاعهم، خاطر العلاقه القانونيه بين العمال والاعراف c'est une relation juridique déséquilibrée. Le patron, le chef d'entreprise, l'employeur a une force économique اللي تخول له انه ينجم يفرض شروط مجحفه على العامل. لو كان يقعد القانون ناتر وما يتدخلش، توا لابيو هذاك يتفاقم ماكسيموم، وكل يعني شيف دونتربريز كل امبلويور باش يحاول ياخذ لو ماكسيموم دي افونتاج من الخدامه ويلا بوز دو بلوز اون بلو من الخدامه اللي نلقاو يعني ان بوان دو رupture نتاع اني تولي كوارث وتولي مشاكل اجتماعيه كبيره نتاع ريفولت نتاع. دونك القانون لازم يدخل باش يعدل ديما الكفه، ما يخليهاش تتكسر هكا ليكيليبر هذاك اللي فيه يعني دو بارتي اللي ما عندهمش نفس القوه الاقتصاديه. un simple salarié, un pauvre salarié qui cherche يعني في كريز نتاع امبلوا باش يلقى خدمه quel que soit le prix, quel que soit ظروف الخدمه هذيك، وبين ان شيف دونتربريز اللي يدلل واللي يشرط واللي يحاول ياخذ الماكسيموم من الخدامه نتاعو واللي يستغلهم الماكسيموم. اذا ما يدخلش القانون باش يحاول يحمي الخدامه ويعدل كافه
الريلاسيون جuridique هذيا ça va يعني s'écrouler ou ça va يعني c'est une relation qui est vouée à l'échec et à l'effondrement. Donc القانون يولي يدخل باش يعمل هالéquilibre هذايا، وهذايا يعني un exemple d'intervention du législateur pour essayer de rééquilibrer la relation entre l'employeur et le salarié. القانون اللي يجي تحت القانون اللي هو كلية سوبيريور مطالب سواء انه il le reprend ولا لو كان باش يجيب حاجه جديده يجيبها للفايت العمال ومش للفايت les employeurs. مسيو D'accord? Oui. معناها مسيو هو رغم وجود القانون كل مالغري سا معناها ديما نسمعوا هكا اللي فما برشا ابو وديما فما برشا استغلال سورتو في Les ans de المعامل plus, الكل. les ans de plus, les ans de plus. وشوف راهو فما فرق بين القانون، احنا نشوفه في القانون، اما لو كان نحبوا نفهموا قانون الشغل بالكدا يلزم ندخلوا في الكونتنسيو نتاع الشغل. شو معناتها الكونتنسيو؟ معناتها ندرسوا القضايا اللي هي معروضه في المحاكم واللي متعلقه بنزاعات الشغل، حتى نفهموا قانون الشغل كونكريتمون كيفاش يطبق في تونس. احنا تو باش نشوفوا كان شويه ثيوري وساعات باش نعطيو حاجات من البراتيك، اما كان نحبوا نفهموا البراتيك بالرسمي ايش قاعد صاير في قانون الشغل وكيفاش يطبق قانون الشغل والوضعيه نتاع العمال، يلزمنا ندرسوا نزاعات الشغل. المحاكم كيفاش تنظر في القضايا وشنو القضايا هذوما وكيفاش يقع الحكم فيهم. ودون تو سا فما هيكل تري تري امبورطون كي مارجيناليزي في تونس ومش قاعد يقوم بالوظيفه نتاعو كوم يفو، اللي هي الانسبكسيون دو ترافاي، تفقديه الشغل. تفقديه الشغل اللي هي في بلدان اخرى يعني عندهم بويسانس انورم، عندهم دي بريروغاتيف صلاحيات كبيره على الاخر، عندهم دي بيدجي انورم مخولين لهم عاطينهم فلوس كبيره. وتفقديه الشغل شنو هي الدور نتاعهم؟ انهم يعملوا دي فيزيت، انهم يزانسبكت لي زونتربريز باش يشوفوا اسكو في لي زونتربريز هذوكم يقع احترام مقتضيات قانون الشغل ولا. خاطر كي تقرا قانون الشغل وكي تقرا يعني لي ديسبوزيسيون تاع الكود دو ترافاي ونتاع لي كونفونسيون كوليكتيف يعني تشوف حاجات تري بروتيكتريس للسالاريي. بقى اسكو في البراتيك هذوما قاعدين يطبقوا ولا سي اوتر شوز. وهذه من مشمولات l'inspection de travail en premier lieu، puis من مشمولات القضاء. القضاء وقت اللي يلقى يعني انه حقوق العامل قاعده يعني تتهضم وماهيش قاعد يقع احترامها، normalement il doit sanctionner sévèrement sans complaisance sans aucune يعني retenue. est-ce que في البراتيك فما هذا ولا سي autre chose. D'accord. Donc la mise en œuvre et l'efficience du droit du travail, elle est en fonction de l'intervention de ces deux organes, l'inspection du travail d'une part et la justice, les juges d'autre part. Peut-être بيجي الفرصة وناخذ des exemples نتاع des affaires en cours يعني نتاع قضايا وقع الحكم فيها في قضايا نتاع طرد تعسفي peut-être نتاع غرامات طرد etc. وتنشوفوا في القضاء كيفاش كونتريت المشاكل هذوما. داكوغ. وي مسيو ميرسي. باهي بعد لي كونفونسيون كوليكتيف وشفنا الطبيعه نتاعهم وكوا يسيرف، فما une autre source mais c'est une source qui ne s'applique qu'à l'intérieur de l'entreprise de l'employeur. مثلا à titre d'exemple يعني employeur عنده un site نتاع industrie quel que soit le type de l'industrie, il cherche à organiser le travail au sein de ce site. Il a la possibilité de rédiger un règlement intérieur. القانون الأساسي الداخلي نتاع المؤسسة هذيك، مثلا الخدامة الصباح كي يجيو يخدموا البوانتاج كيفاش يعملوا البوانتاج، اسكو يسيني، اسكو يستعملوا هكا الكارت مانيتيك اتسيتيرا، لا توني دو ترافاي فما ولا، لو كان فما شنو هي
tenue هذه des règles spécifiques en termes de sécurité au travail, d'hygiène, فما بوست كافي ولا ما فماش etc. دونك هكا لي بتي ديتاي نتاع تنظيم العمل داخل المؤسسه ينجم يتعمل سو فورم دو قانون داخلي، قانون اساسي داخلي للمؤسسه. اما هو القانون نتاع المؤسسه هذيك برك، كل مؤسسه تنجم تعمل قانون يطبق عندها هي برك، اما ياخذ اون كونسيديراسيون الحاجات هذو برك. ما عندهمش بوسيبيليتي مثلا في مؤسسه يعملوا قانون داخلي باش يهبطوا السميك. السميك اكتويلمون الي aux alentours de 400 دينار ولا اكثر شويه. يجي في صاحب مؤسسه في هذه يقول لهم انا باش نعمل قانون داخلي وباش نهبط السميك نتاعي في الشركه نتاعي ل 300 دينار. n'a pas le droit de le faire باسكو هذاك أستاذ سامحني شنو؟ لو سميك هذا سي لو سالير مينيموم غارونتي، الاجر الادنى المضمون. يعني اقل خدام قداش ياخذ شهريا، سا سابيل لو سميك. ما تعرفوا ما سمعتوش بالسميك اقل؟ لا لا هنسوا. لو سميك هو لو سالير مينيموم غارونتي، يعني الاجر الادنى المضمون، وهو دونك il est fixé par l'État، وانه c'est le seuil minimum en termes de rémunération، en termes de salaire. اقل سالير ينجم ياخذوا اجير في المجال الفلاحي ولا في مجال الصناعه. الفلاحه عندها سميك نتاعها ولا والصناعه عندها سميك نتاعها، et donc c'est le salaire minimum. هذا c'est l'État qui le fixe، الدوله هي اللي تحدد، les entreprises elles sont obligées de le respecter. Oui. جاب ربي من انا عام محدود سميك ما تبدلش، خاطر 400,000 هو توا لي هي عنده اخر مره تبدل يظهر لي تو صافي 2 موا. مش خاطر تحس شويه على الاخر الحقيقه، معناها قنص خايبه ماهوش مجدد خاطر شويه يتسمى. لا هو شويه مش خاطر غالي المعيشه في تونس ما تحيش عائله كوا. بيان ايفيدامون كلامك صحيح. اما يعني il est يعني augmenté périodiquement، كل عام يتزاد السميك، اما يتزاد بشوي فهمتني. جينيرالمون شنو يعملوا هما ياخذوا اون كونسيديراسيون لو تو دانفلاسيون. لو تو دانفلاسيون مثلا في العام هذاك جا 5% 6%، يزيدوا في السميك هكا 5-6%، با بلوس. يعني ساير التو دانفلاسيون، نسبة التضخم، يعني نسبة غلاء المعيشة اللي هي يعني اللي كالكولابل. ولو مينيموم اللي نجموا يزيدوه في السميك سي يزيدوه اون فونكسيون دو نسبة التضخم هذيك، نسبة التو دانفلاسيون. داكوردو اي ما هيش يعني هو الباز في السالير، الاقل كاتيجوري بروفيسيونيل موجوده. بيان ايفيدامون باش تزادوا عليه دي زانديمنيتي، باش تزادوا عليه دي بريم، وباش يولي ان سالير كونسيستون. داكوردو. وفما شركات اللي تخلص تو جوست السميك، وفما شركات اللي تخلص تعطي للخدامه نتاعها اقل من السميك، حتى اقل من السميك. هاك الخدامه اللي يخلصوا بالساعه واللي يخدموا في لي زونتربريز نتاع سو تريتونس، تنشوفوا لا سو تريتونس يخلصوا ميم اقل من السميك. تلقى خدام ياخذ في 250 دينار ولا 200 دينار بار موا، خاطرو يخدم في سوسيتي نتاع سو تريتونس. داكوردو. فما دي زابو انورم، و ça reste toujours يعني un domaine اللي هو il doit faire l'objet de beaucoup de réformes والانترفونسيون نتاع قوانين جديده. واحنا باش نشوفوا دونك هذه فرصه لكم انتم باش تشوفوا لو دومين دو ترافاي شنو هي المشاكل اللي فيه. D'accord. Donc le règlement intérieur de l'entreprise ou le نظام الداخلي للمؤسسه هذا il peut traiter les aspects relatifs à l'organisation du travail à l'intérieur de l'entreprise. Et il ne peut pas avoir des règles qui sont contraires
aux conventions collectives, ou au droit au code du travail et les sources qui lui sont supérieures. Enfin, آخر source نلقاها c'est le contrat de travail، عقد الشغل. عقد الشغل اللي هو يعني في الباز نتاع الهيرارشية هذه ينجم يكون مصدر نتاع قانون في العلاقة اللي تربط العامل بالمشغل نتاعو هو بركة يونيكمون. À titre d'exemple, نجم نلقاو سيتواسيون فيها ان سالاريي اللي عنده il est tellement qualifié ou tellement عنده savoir-faire اللي il a pu négocier des avantages اللي يعطاهم له l'employeur اللي هو بركة. كاين اللي هو بركة تلقاه des ingénieurs معاه في l'entreprise ما عندهمش les avantages اللي عنده هو. Juste parce que il a pu يعني négocier le contrat نتاعو خاطر هو quelqu'un de qualifié وعنده قيمته في المؤسسة. هاك العقد نتاعو هذاك avec les avantages supplémentaires اللي هما ما يتفقوا كان عليه هو مصدر لتنظيم العلاقة بين هاك السالاري هذاك uniquement والامبلويور نتاعو. داكوردو دونك بصفة عامة هذوما دونك مصادر قانون الشغل les sources du droit du travail اللي هما organisés sous forme de hiérarchie. Et très important, dans cette hiérarchie, chaque source se doit de respecter la source qui lui est supérieure. Et si jamais elle cherche à introduire une règle nouvelle, cette nouvelle règle doit être obligatoirement plus favorable aux salariés. Sinon, elle est nulle et elle n'a pas de valeur juridique. Donc, l'hiérarchie est en termes de la force obligatoire. هي القانون اللي عنده قيمة أكثر من القانون الآخر. C'est organisé في يعني l'hiérarchie هذه. Bien. Maintenant, ثم une autre loi qui s'applique. Mais elle s'applique de façon supplétive. شكون اللي ذكر عمناول les lois supplétives et les lois impératives في la première année. Je répète la question. Est-ce que vous êtes là? Oui, monsieur. Oui. شكون اللي ذكر عمناول الفرق بين les règles supplétives et les règles impératives? Mohamed Rafraf, vous êtes là? Oui, monsieur حاضر. Ouais. تذكر محمد en première année. لا ما نتفكريش مش نسيت. Les règles supplétives القواعد المكملة les règles impératives. règle supplétive هي règle à laquelle on peut déroger. صحيح. كان نعملوا convention أخرى نجم. هاي étudiant تحب الدروا ومازلت يعني تتذكر الكور نتاع الدروا نتاع البروميير اني. وي بشرى كمل الاكسبليكاسيون نتاعك ميرسي. وامبيراتيف ما نجموش نبدلوها بكونفنسيون اخرى يعني تقعد ديما ساريه. Elle s'applique toujours sans la possibilité d'en écarter l'application au profit d'une autre règle. Très bien, c'est ça. Donc, pour résumer ce que Boshra a dit, les règles impératives, ce sont les règles qui s'appliquent toujours. Et les personnes auxquelles elles s'adressent n'ont pas la possibilité de d'écarter son application. قوانين آمرة. نطبقوهم ولا ما نطبقوهمش، كي ما نطبقوهمش نتعاقبوا. Donc on est obligé de les appliquer. Les règles supplétives قواعد مكملة ما يطبقوا كان وقت اللي نلقاو انه عندنا لاكون في القوانين وفي الريغلومونتاسيون اللي تنظم العلاقه نتاعنا. مثلا نعمل مع واحد منكم ان كونترا
ونتفاهموا على لي كونديسيون الكل. وفما كونديسيون سينا ما حكيناش عليها، مثلا انا باش نبيع لك حاجه وما تفاهمناش شكون باش يتكفل بالليفريزون، شكون باش يتكفل بان توصيل هاك لا شوز فوندو من البائع للاكيرور، ما تفاهمناش في الكونترا. هذه تنجم تؤدي للبلوكاج نتاع يعني الكونترا، ما نجموش نطبقوه. دونك شنو نوليو نعملوا بور كومبلي سيت لاكون ونسدوا هاك الفراغ هذاك؟ نمشيو للسي او سي، للكود دي زوبليغاسيون دي كونترا، ونمشيو للبارتي اللي فيها عقد البيع والبارتي اللي فيها سكون ابل ديليفرونس، تسليم المبيع. ها القواعد المتعلقه بتسليم المبيع تلقاو فيها ديسبوزيسيون اللي تنجم تطبق في السيتواسيون تاعنا. دونك هاكا ما طبقناهاش ديريكتومون، وكنا نجمو نختاروا سوليسيون اخرى. كنا نجمو ديال الديبار نتملحوا من السي او سي ونطبقوا يعني الديسبوزيسيون اللي تفاهموا عليها احنا، السوليسيون اللي تفاهموا عليها احنا. مي ما طبقنا سي او سي كان خاطر نسينا ما حكيناش على المساله هذه في العقد نتاعنا. دونك هذاك لو سونس نتاع مكمله، هي مصدر مكمل وعلى قاعده مكمله. في الدروا دو ترافاي فما مصدر مكمل، اني بارفوا في لي سورس هذوما كل ما نلقاوش حل للنزاع نتاعنا. باش نعطيكم ان اكزومبل. Supposons qu'un employeur il a recruté quelqu'un, ou il a recruté sur la base d'un CV, sur la base du diplôme qui lui ont été présentés, على اساس انه عنده 10 سنين expérience, انه diplômé de l'enseignement supérieur, وعنده tel ou tel diplôme, etc. من بعد اكتشف au bout de il l'a recruté واكتشف au bout de 6 mois ولا مده معينه انه لو سي في هذاك اللي مونسونجير ماهوش حقيقي، واللي ديبلوم كونت ايتي بريزونتي سي دي ديبلوم فالسيفيي. كي نرجعوا للكود دو ترافاي، لي كونفونسيون كوليكتيف اللي كنا نحكيو فيهم هذوما الكل، ما نلقاوش حاجه تحكي على المساله هذه، على مساله التحايل على المتعاقد الاخر، وانه التحايل هذاك هو اللي ادى انه يمضي العقد. الحل وين نلقاوه؟ نلقاوه في الكود des obligations et des contrats. Le code des obligations et des contrats, il s'applique d'une façon supplétive. يطبق بصفه يعني تكميليه، انه يكمل لا ريغلومونتاسيون كي مانك اللي موجوده هنا. فما حاجات سيرتينمون باش تكون ناقصه. وعلاش ناقصه؟ خاطر عقد الشغل سي ان كونترا، وما نجموش نجيو في les sources هذوما où on traite la réglementation qui s'applique au contrat de façon générale. C'est زايد يعني نعملوه. هذاك هو موجود في الكود des obligations et des contrats. وفي الكود des obligations et des contrats نمشيو فما une partie من الأول jusqu'à l'article 50 du code يحكي على شروط صحة العقد وعيوب الرضا، سميوهم لي فيز دو كونسونتمون. وقت اللي انسان يوافق على عقد ويمضي عقد، مي هو ما مضى على العقد هذاك كان خاطر il a été induit en erreur، وقع التحايل عليه، كذبوا عليه، قدموا له وثائق مزوره اتسيتيرا. وهو دونك وقت اللي اكتشف الحقيقه حب يبطل العقد، يبطلوا يعني يعدم الاثر القانوني لك العقد هذاك ويخليه لاغي، يولي لاغي وما عنده حتى قيمه قانونيه. Comment faire? La réponse à cette question ما نلقاوهاش هنا، لا في الكود لا في الكونفنسيون لا في حتى. نلقاوها في السي او سي، le code des obligations et des contrats, qui s'applique d'une façon supplétive بصفه تكميليه، هو مصدر تكميلي للمصادر هذوما. وقت اللي نلقاو ان بروبليم اللي الريبونس نتاعو اللي السوليسيون نتاعو ماهيش موجوده لهنا، وقتها نمشيو فورسيمون للكود des obligations et des contrats. مش موجودة هي هنا. J'essaie de voilà. Code des obligations et des contrats. مجال التزامات والعقود هذه. دونك الكود هذا نلقاو فيه en tant que source
supplétive مصدر مكمل لهالمصادر هذوما. دونك هذوما هما مصادر رئيسيه، الاولانيين هذوما مصادر رئيسيه، وهذا سي اون سورس سوبليتيف سكوندير. سي جامي ما نلقاو سوليسيون لهنا سورتو بارابور للعقد وشروط الصحه نتاعو والحاجات اللي هي جينيرال برشا، نلقاوها في السي او سي في الكود دي زوبليغاسيون دي كونترا. داكور. دونك مش موجوده لهنا، جلي اجوتي حكيت عليها اورالمون بارابور لاصحابكم في الجروب 1. هاكا هنا بتاتر تو جونجستر لهنا كوم ايتون دونك une source supplétive. Est-ce que vous avez compris? لو عندكم une question, vous avez compris le remarque الثانية؟ Oui, monsieur. Bien. Maintenant, au niveau de l'application, آخر حاجة où je vous libère la délivrance pour vous. Au niveau de l'application, يعني وقت اللي يمشي نزاع للمحكمة، خصومة بين المؤجر والأجير ويمشيوا للمحكمة. La question qui se pose أنه المصدر اللي يطبق en premier lieu. Est-ce qu'on نطبقوا نمشيوا directement للكود du travail ولا نشوفوا في l'application en fait لا يبداو بالحاجة الأضعف مسيو. نبداو باللو صحيح باللو بلو سبيسيفيك مش الأضعف، باللو بلو سبيسيال لو بلو سبيسيفيك. عقد الشغل خاطر هو يهمك المعني بالامر، بالك في عقد الشغل نلقاو سوليسيون ديريكتومون من غير ما نمشيو للمصادر الاخرى. نبداو بعقد الشغل، بعد نطلعوا له ريغلومونتير اتسيتيرا حتى نوصلوا للكود دو ترافاي. في الابليكاسيون في المحاكم نبداو بعكس الهيرارشي هذيك، نبداو بلا سورس كي انفيريور حتى نوصلوا لا سورس كي لا بلوز امبورطونت اللي موجوده في ان رون سوبيريور. داكور. وكيما نلقاو سوليسيون لهنا، كيما نلقاو سوليسيون في الهيرارشي هذه، وقتها نمشيو للكود دي زوبليغاسيون دي كونترا، نمشيو لمجال الالتزامات والعقود. سي كو لو بروبليم نتاعهم جاي من العقد، مش من الشغل. داكوردو، جايه من الطبيعه التعاقديه للعلاقه نتاعهم، مش لو فات اني راهي متعلقه بطريقه تنفيذ الشغل ولا طريقه تسيير الشغل etc. فهمتني؟ يعني جايه سور، راهي جايه من الطبيعه التعاقديه لكن الريلاسيون نتاعهم. واضحه؟ تلقاو لي ديتاي في السلايد هذوما كل هذوما سي دي زيكزامبل نتاع دي كونفونسيون كوليكتيف سيكتوريال. La définition de tout ce qu'on a dit. On est arrivé au 15e slide. اللي كنت نحكي فيه توا راهو في السلايد هذا. واضح الأولاد؟ ماشي بعثونا والبنات الكورة. موجود عندكم الكور. تلقاوها في لي فيشيي بارتاجي على تيمز، على الجروب نتاعكم في تيمز. باهي. Merci pour l'attention. Qui fait je télécharge la liste des présents. Comment je peux faire pour télécharger la liste des présents? Je peux مسكتو. مش ما نعرفوش كيفاش، ما خاطر أول نعرفوش مرة كيفاه. في الحقيقة معنا حتى علاش واحد فينا ما يسبش يصب الليست، ما نسحقوش أصلا. علاش هيك كيفاش؟ ما نعرفوش. لا سي يعني أنا مطالب أني à la fin de chaque séance je dois enregistrer la liste des étudiants présents. أي مسيو حق كما قلت لك ما نعرفوش كيفاش، هذاك عليه نحن حتى ما نعرفوش نستعملوا تيمز برشا. D'accord, je vais me renseigner. Ou sinon, normalement, تبدأ موجودة هوني.
مش مشكلة. Merci pour l'attention. Est-ce que vous avez des questions? C'est clair, monsieur. C'est clair. Voilà. C'est clair, monsieur. Portez-vous bien. À la prochaine. Et بسلامة. سلامة. سلامة. Au revoir. سلامة. سلام.